السلام عليكم خاوتنا، tapis كوزينه فيها 3 pièces، السومه تاعها مليحه، دارت 100,000. شوفوا les motifs راهم كاينين، مازالوا ان شاء الله les motifs راهم فيها بزاف. راهي 100,000 3 pièces، فيها cuvette تاعها هذيك المدوره كيما هكذا، وفيها وحده كبيرة وحده صغيره. راهم كاين بزاف les motifs خاوتنا تاع دوش. مرحبا بكم. tapis de bain جاية 3D digital، السومه تاعها غير ب 100,000. المحل في برج بوعريريج مونيا، قدام بازار وحيدة، تكملوا tout droit تلقاو المحل. اسم المحل تاعنا داركم شوف، وشعار محلنا جدد بيتك بجديد محلنا. مرحبا بكم خاوتنا، عندنا راهم مازالوا les motifs والكميه كاينه. مرحبا بكم خاوتنا. صباح الخير، صباح النور للناس الكل. مرحبا بكم la team داركم شوب، مرحبا بكم عندنا ديما ان شاء الله جديد.